فيلسوف قال كلمة عميقة: النفس هي أصل الداء، وهي أيضا أصل الدواء. واش ممكن وفعلا أن المرض اللي كيطيح الجسد يكون بدايته من الداخل، من الروح المشوشة أو النفس المتعبة؟ ابن سينا ما كانش كيوقف عند الظاهر، وما كانش كيشوف الجسد بحال آلة ميكانيكية فيها عطب خاصو يصلحو. كان كيشوف الإنسان وحدة كاملة: عقل، روح وجسد. إذا كانت الروح مريضة، الجسد غادي يعكس هذا المرض، والنفس إذا كانت مرتاحة، حتى الجسد غيتلقى القوة باش يقاوم. حكى ابن سينا قصص على المرضى اللي ما نفع معاهم لا دواء لا شفاء، ولكن منين تبدلت حالتهم النفسية بدا الجسد تتعافى. واحد كان غارق في الحزن حتى تعب الجسد ديالو بلا سبب، واخر ملي كان يعيش في الخوف الدائم حتى قلبه ولا ضعيف والاعضاء الدقدقات. وبالمقابل شاف الناس اللي عندهم امل كيحيد منهم المرض دغيا، وكيفاش الكلمه الطيبه تتكون اقوى من وصف الطبيب. تنلاحظوا اننا فاش نمشيو عند الطبيب وتيقول لنا غتوليو لاباس، النص ديال المرض تيمشي. اليوم العلم الحديث عطانا اسم لهاد واحد الامراض سميتها السيكوماتيه، الامراض اللي النفس تتولدها في الجسد. طبيب القلب كيقول لك ان الغضب والضغط النفسي اخطر من الكوليسترول، والطبيب المناعه كيقول ان القلق تطيح المناعه اكثر من اي فيروس. يعني العلماء رجعوا اكتشفوا اللي سبق ما قال ابن سينا: الدواء يبدأ من الداخل. ولكن السؤال اللي كيبقى: وعلاش بزاف الناس كيصرفوا آلافات على الدوايات وما كيتصرفوش دقيقة واحدة على القلوب والنفوس؟ اللي تتعالج الجسد بلا ما تتعالج الروح راه بحال اللي تتبني دار بلا ساس، ولا دار على ساس مشقق، واللي تيسقي زهرة بلا جذور. النتيجة واحدة هي الموت. ابن سينا عطانا الدرس: الجسد محتاج للدواء الصحيح، ولكن النفس محتاجة للحب والأمل والإيمان والمعنى. والدواء كامل هو اللي كيجمع بين الطب الخارجي والشفاء الداخلي. السؤال اللي كيصدم هو: واش انتي عايش تتعالج غير الظاهر وتتخلي الأساس تتعفن، ولا غادي تبدا اليوم تسمح لنفسك بالشفاء باش الجسد يتلقى الراحة من جديد؟ جاوبني في التعاليق، واش تتصور أن الشفاء ديالك غيبدا من الداخل ولا من الخارج؟